هذا واش يوالم عشاء هذا ال week-end بعد ما خرجوا دراري من القراية وداو les vacances، فرحوهم بهاد السنيوه pasticcio فرمجه بزاف بنينه. تحبوا ديروها des sandwichs ولا تاكلوها كيما غراتان كيما حبيتو، خفيفة ظريفة ما تديش كامل الوقت، وصفه سهلة مهله وبنتها كي العادة الهبال تاع الدنيا. الحاجة الاولى اللي نديروها، عندي كمية تاع صدر الدجاج كنت قطعته مربعات صغيره، زدت عليه زوج مغارف صغار تاع la moutarde، شوية تاع الزيت، فلفل كحل ولا فلفل ابيض، درت معاهم كمية تاع التوابل مكتوبة تحت la vidéo، زوج مغارف كبار تاع la crème liquide. نخلط كلش ونحطهم بجهه. نروح نقلي البطاطا ونروح نطيب هذاك الدجاج. تحبوا même تخلوه يريح شوية فريجيدر، خلوه نطيبو مليح حتى وين يتحمر مليح. بعدها ندير له شوية تاع الماء، نخليه يتكتك ونحيه من فوق النار باش ما يجيناش ناشف. بالنسبة la sauce درت فيها زوج مغارف كبار تاع الزبده، زوج مغارف كبار تاع الفرينه، نخلطهم شوية ونجي ندير عليهم واحد مكعب مرق الدجاج من عند جومبو، هذا اللي خرج جديد، moins 25% تاع الملح، وبنفس البنه اللي والفتوها، وبلا ما ديروا كامل الملح في les plats تاعكم. même كاين des plats ما نقدروش نتحكموا في الملح تاعهم كيما les gratins، les quiches، و même les plats اللي يكون فيهم بزاف الفرماج. ننصحكم بهذا ال cube اللي خرج جديد. هنا كيما راكم تشوفوا حركتهم شوية فوق النار، بعدها جيت نبدا نضيف في الحليب غير بالعقل حتى نحصل على قوام يكون عاقد وخفيف شوية، وفي الاخر درت عليها مغرف كبيرة تاع fromage blanc. هنا نروح نجيب هذيك البطاطا بعد ما قليتها، درت لها شوية تاع توابل البطاطا اختيارية، نجي ندير فوقها ثاني كذاك الدجاج. كنت درت كلش في السينما بهذه الطريقة. ندير هذيك la sauce اللي كنا خدمناها، شوية تاع fromage râpé، المهم نديروا شوية تاع موتزاريلا كيما حبيتو، رشيتها من الفوق بشوية تاع البابريكا ودخلتها حتى من يذوب هذاك الفرماج وتتكراتينا، وبصحتكم.